اخوان السلام عليكم، الله يعطيكم الصحة. ثلاثة ديال الحوايج بغيت نبارطاجيهم معكم. الناس السائقين، عندك موتور، عندك طوموبيل، عندك كاميو، كتسوق الكار، اي حاجة، ثلاثة ديال المعلومات مهمة رد لهم البال. المسالة الاولى شنو هي؟ المسالة الاولى راه فاش كتمشي تقطع l'assurance ديالك وكتمشي وعند بالك انه راه كلشي في امان الله، والاغلبيه ديال الناس فاش كيمشيو كيقول ليه دير لي l'assurance الخاويه. علاش؟ لان بالنسبة له ديك l'assurance اللي هي خاوية راه على الاقل مكوفري داكشي اللي هو هذاك. واحد المسالة ما كيردلاش البال، شنو هي؟ هي انه فاش كيدير شي حادثه لا قدر الله وهو اللي فيه la faute، يعني انت هو ال fautif، انت فيك la faute ودرتي واحد الحادثه، فهادوك les dégâts corporels، يعني الا تضربتي انت، شكيتي في راسك، تضربتي في يديك، طرات لك اي حاجة، راك ما مسوريش. اشنو هي راك ما مسوريش؟ يعني غادي تكلف براسك، التامين ما غيتكلفش بك. او تقول لي علاش ما يمكنش؟ ما كايناش هاد القضية هادي. هادشي كنقول الاخوان راه هو اللي كاين. الا بغيتي فاش تكون سايق، واخا تكون انت فيك la faute وضربتي شي طوموبيل ولا ضربتي شي حيط ولا ضربتي شي حاجة وبغيتي تدفع للتامين، خاصك فاش تمشي تقطع l'assurance تقولها لهم، قول لهم ديروا لي assurance conducteur، يعني يديروا لك التامين ديالك انت. راه فاش كتمشي l'assurance كتقول لهم قطع لي assurance خاويه، عند بالك انت انك انت السائق راك مامن. انت راك ما مامنش في حاله ما درتي واحد الحادثة وكان défaut فيك انت. مزيان. المسالة الثانية شنو هي؟ المسالة الثانيه، الناس اللي معاك واخا ما تقطعش داك التامين اللي هضرنا عليه في الاول ديال التامين ديال السائق، هما تيكونوا مامنين. بمعنى واحد السيد مثلا قطع l'assurance ديالو، ما سوراش راسو، ما دارش assurance conducteur، وكان غادي زلقات به الطوموبيل، ضرب واحد الطوموبيل واحدة اخرى. دوك الناس اللي راكبين ديك الطوموبيل تقاسوا، هو ما غيتعوضش، الناس اللي معاه غيتعوضوا. علاش؟ لان ودي التامين تيقول لك اودي انت حيت انت سائق، حيت خديتي ديك الطوموبيل، انت اللي مسؤول عليها وغتحمل المسؤولية ديالها. الا كنتي بغيتي تقول اودي لا، كتخلص هذاك التامين ديال assurance conducteur. مسالة واحدة اخرى الاخوان، بزاف ديال الناس واخا المعلومة يعني كدور ومعروفه، ولكن كنلقى بزاف ديال الناس مازال كيغلطوا في واحد المساله. اشنا هي؟ القضية ديال الطريق الكبيرة في الصغيره. كيكون واحد الانسان غادي في واحد الطريق اللي هي كبيرة وبعض المرات كاع double voie، طريق كدي وطريق كتجيب وبيناتهم داك ال séparateur، وتيكونوا في اليمين ديالك انت واحد الزنيقات صغيورين. هادوك الزنيقات الصغيورين راه الا خرجت شي طوموبيل من تما وقصك، واخا انت غادي في الطريق الكبيرة وقصك، فراه انت اللي فيك la faute. الا في حاله وحده، اشنا هي؟ هي داك السيد تكون عنده البلاكه ديال stop. الا كانت عنده هو البلاكه ديال stop، فمن الواجب عليه انه يوقف، كان في اليمين ولا كان في اليسار. ولكن انت اش كيوقع لك؟ كتكون غادي في طريق كبيره، تيبانوك واحد الزنقات على اليمين ما كديهاش فيهم، كتقول اي واحد خرج من تما انا عندي الطريق الكبيره. الطريق الكبيرة في الصغيرة الاخوان راه كتكون في الطريق الوطنية ماشي في وسط المدينه. في وسط المدينة ما كايناش شي حاجة سميتها الطريق الكبيرة في الصغيره. كاين اي طريق كبيرة في الصغيرة كتعتبر croisement، croisement خاص داك السيد اللي يجي من اليمين الا ما عندوش stop راه هو اللي عنده الحق. يعني انا غادي في طريق كبيرة، خرج لي واحد السيد من واحد الزنيقه صغيرة كاع وما عندوش stop وقصو ولا قاصني، انا اللي في la faute. علاش؟ لانني خصني نحترم اليمين ما عندوش stop. مسالة ثالثة الاخوان، المسالة الثالثة هي ديال ال rond-point. خاصنا نفهموا هذا المشكل ديال ال rond-point، شكون اللي عنده حق الاسبقيه في ال rond-point. الاخوان شحال هادي قليل ال rond-point اللي كانت فيه المثلث، كان ال rond-point القانون ديالو معروف شنو هو، اللي دخل ال rond-point هو اللي عنده الاسبقيه، اللي سبق لل rond-point كيولي عنده الاسبقيه. اليوم جات القضية ديال المثلث، واخا راه ما كايناش في كاع الرومبوانات، بمعنى انه اي rond-point فيه المثلث فاش يبان لك المثلث عرف راسك انت ما عندكش الحق، انت ما عندكش الحق، خص تخلي كلشي يدوز، اللي على اليسار يدوز، كاين شي واحد غيتونكاجا من اليمين في ال rond-point حتى هو يدوز حتى يدوز كلشي. فاش انت تدخل ال rond-point غادي يولي انت عاوتاني عندك الحق، وكاع دوك اللي كيدخلوا لل rond-point ما عندهمش الحق. فهمتي كيفاش؟ يعني تكون انت غادي يبان لك المثلث، عارف بانه قبل ما ندخل ال rond-point ما عنديش الحق. فاش ندخل ال rond-point اي واحد غيدخل ال rond-point تيولي هو اللي ما عندوش الحق ولا عندي الحق. جيت لواحد ال rond-point ما كاينش المثلث، ما كاينش المثلث، الا كنت انا كنتعتبر انا خصني ندوز، كنولي انا هو اليمين ديال داك السيد اللي على اليسار ديالي، كيولي عندي الحق انا. فهادو الحوايج الاخوان، ثلاثة ديال الحوايج ردوا لهم البال، الله يعطيكم الصحة. باش حيت علاش انا عطيتكم درت هذا الفيديو هذه؟ علاش درتها؟ لان شفت واحد السيد غادي في طريق كبيره، خرج لي واحد السيد. واحد الزنيقه صغيرة وقاسو، والقيصه قيصه صغيره. يعني كان واحد الوقيته هذاك السيد اللي هو عنده الحق كان كيقول ليه صافي ما طرا باس، صافي الله يعاون. وهذاك اللي فيه la faute يقول لي لا والو اخويا، ما نعرف والو انايا، عيط اخويا لل constateur يقيد، عيط ليه نقيدوه اخويا. وفاش جا ال constateur اكتشف راسو داك السيد اللي كان كيقول انا عندي الطريق الكبيره، اكتشف راسو هو اللي عند فيه la faute، وندم علاش عيط كاع ال constateur. وسط غتقيد constat وغدير عليه majoration وغادي طير ليه البونوس اللي كان عنده، وخص باش ي récupérer ال bonus خصو عامين. يعني ندم علاش؟ لان ما كانش عارف. ومسالة اخيرة الاخوان، مسالة اخيره، فاش اي واحد لا قدر الله قصي شي واحد ولا قاسك شي واحد، بلا ما توصلوا انكم ما تفاهموش، حاولوا انكم تبسطوا الامور، حاولوا انكم تلقاو واحد terrain d'entente، حاولوا انكم تلقاو واحد الكلمة انكم تتفاهموا. حيت راه فاش ما كتفاهموش شحال من واحد تيقول لا انا عزالك هذا. راه فاش ما كتفاهموش الاخوان كدوز l'affaire للبوليس، راه كتاخذ بزاف ديال الوقت، راه كتاخذ la procédure كتكون طويله. هذا الشيء باش الاخرى كتسمى constat à l'amiable، يعني معاينة وديه، يعني غير بيناتنا كنتفاهموا على واحد الهضرة وكنديروها. شحال من واحد كيدير كيعيط constateur، كيجي constateur تيقول لي اش وقع، تيقول لي اش وقع، واش وقع، واش وقع. الاخر تيقول لا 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 خويا ماشي هادشي وقع. ياك اخويا يلاه قبيلة هضرنا، يلاه قبيلة هضرنا وقلتي لي لا اخويا لا لا ما تليتش انايا. كتكون تفاهمتي مع السيد وهضرتي انت وياه على شنو وقع. فاش كيجي ال constateur اش كيوقع؟ كاين الاخر كيقلب عليك كلشي، اولا انت كتقلب عليه كلشي. والله يحفظنا ويحفظكم يا اخوان، تبارك الله عليكم، السلام عليكم.